كاين انتيكا في كانساس سيتي، كاين انتيكا في كانساس، بيبيعوا في كارانتيكا. Obligé، رانا بنت تاع البلاد هنا يا خويا، ça fait plaisir. ورا مول كارانتيكا وراه. لا شوف مول كارانتيكا، لا شوف. اروح مول كارانتيكا. يا مول كارانتيكا، اي هذا راه. السلام عليكم. كيفاش هذاك اليوم اللي تحكي كارانتيكا؟ راني نديرها ماشي اليوم برك، عندي حانوت هنايا في لينكسا واسمه Algerian Delights، ندير pâtisserie وندير هذوما صوالح، ندير كسكس، ندير اسمه هذه، ندير بيتزا carrée، شغل chaque jour واش ندير، كاينين variété. كارانتيكا في كانساس سيتي، والله لا روعه. هي دي ال morceau دي، باقي الحاشيه منها، باقي الحاشيه. They have switch over here. I'm gonna grab it. Is that for free? والله زين. واش رايك في كارانتيكا؟ مليحة normalement، تملح انت شكيت. كارانتيكا. والله غير بنينه ما شاء الله. كارانتيكا في كانساس سيتي. والله في كانساس في أمريكا. وايا والله رايعه، والله يعطيهم الصحه. تحسب رانا في la Bastille في وهران. هذا شو بيديروا هنا؟ He thought you were talking about that. ولا كارانتيكا، كارانتيكا، كارانتيكا.